بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. خلق الله سبحانه وتعالى سيدنا جبريل عليه السلام من نور، وهو الملك الذي نزل بالوحي على جميع الأنبياء، كما نزل سيدنا جبريل أيضا بمعجزة القرآن على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. هذا الدعاء لجبريل عليه السلام سوف يحميك من الجن والشياطين ومن كل حاسد وعدو، وهو الدعاء الذي أنقذ النبي محمد صلى الله عليه وسلم من مكيدة الشياطين له. فقد حدثت للنبي صلى الله عليه وسلم قصة عجيبة ذكرها الإمام البخاري في صحيحه، أنه في ليلة من الليالي تجمعت الشياطين وجاءت من الأودية والجبال ومعهم شعلة نار يريدون إحراق النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وإذا بجبريل عليه السلام يأتي للنبي بالدعاء الذي أطفأ نارهم ورد كيدهم ومكرهم في نحورهم. فقال له جبريل: يا محمد قل ما أقول. قال: أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر، من شر ما خلق وذرأ وبرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما ذرأ في الأرض، ومن شر ما يعرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. قال: فانطفأت نار الشياطين. قال: وهزمهم الله. ردد هذا الدعاء يحفظك الله عز وجل من كيد كل كائد ومكر كل ماكر. نسأل الله تعالى أن يحفظنا ويرد عنا وعنك كيدهم وحقدهم وحسدهم، إنه جواد كريم. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.